في السيشن دي هنبدأ نجهز الانفايرومنت بتاعتنا بان احنا نعمل انستوليشن للاوبونتو. تمام، طبعا في كذا طريقة ممكن انستول بيها الاوبونتو بتاعي او يبقى عندي اوبونتو على الماشين او البي سي بتاعي. في ان انا انزله از دول بوت، وده اللي هنعمله في السيشن دي. وفي طريقة تانية ان انا استخدم فيرتشوال ماشين او فيرتشوال بوكس، ويكون الكلام ده جوه الويندوز، يكون في فيرتشوال ماشين واسطب الاوبونتو عليه وابدا استخدمه. طبعا الطريقه الافضل هي ان انت تسيت اب الاوبونتو از دول بوت، لانه بيبقى ساعتها اوبريتنج سيستم منفصل. الويندوز بيبقى موجود وفي نفس الوقت موجود او معمول انستوليشن للاوبونتو جنبه على نفس الدرايف يعني. وانت بتفتح الديفايس بتاعك بتبدا تسلكت انهي اوبريتنج سيستم انت عايز تشغله. طيب، اول ستيب عشان نسيت اب الاوبونتو از دول بوت، محتاجين نفضي مساحه الدرايف بتاعنا ده، نفضي فري سبيس كده. الفري سبيس دي لما نيجي نسيت اب الاوبونتو هي دي اللي هنخلي الاوبونتو يستخدمها از روت، بحيث ان هو ينستول كل الاوبريتنج سيستم على الفري سبيس دي. فهنيجي هنا من this PC نضغط كليك يمين، وبعد كده ندوس مانج. نلاقي فتح معانا الكمبيوتر مانجمنت بالشكل ده. هنختار ستورج والديسك بتاعنا. طبعا لو انت عندك كذا ديسك هيظهر هنا يعني، لكن انا عندي هنا ديسك واحد. هبدأ افضي مساحة من السي درايف بتاعي. انا اوريدي عندي مساحة فيه كبيرة. انا الاوبونتو محتاج يعني في حدود ال100 جيجا، نحاول ما نقلش عن كده، ولو ازيد يبقى كويس يعني. لو قدرت توفر 200 جيجا او 250 جيجا هيبقى كويس جدا. تمام، بس حاول ما تقلش عن 200 جيجا عشان السيت اب بتاع التولز والروس والحاجات اللي هتعمل لها انستوليشن فوق الاوبونتو هتبدا تاخد من المساحه عندك. فحاول تسيب مساحه كافيه يعني. طيب، هندوس على كليك يمين، وبعد كده هندوس على شرينك فوليوم. طيب، هو دلوقتي بيقول لي توتال السايز اللي معاك بالميجا بايتس، كل الاماونتس دي بالميجا بايتس. وهنا انت بتنتر الاماونت سبيس اللي انت عايز تعملها شرينك. انت عايز تاخد قد ايه من السي بارتيشن ده. مثلا احنا اتفقنا ان احنا عايزين 100 جيجا، فهنضرب ال100 في 1024 عشان نحولها من جيجا لميجا. يبقى دي كده المساحة اللي انا عايز اخدها. ممكن نزود شوية يعني، ممكن نخليها 150 مثلا. تمام، ممكن نقول له 150 في 1024. اعتقد كده يبقى كويس. وهاخد الكلام ده كوبي وانقله هنا. مشكلته ان في كاركترز. طب خلاص، ممكن نكتبه بايدينا عشان يعني في كاركتر في الكالكوليتور، فده اللي مش مخليه عارف يبيست. فهقول له 153 600. يبقى دي كده المساحة اللي انا عايز اعمل لها شرينك، وهدوس على كلمة شرينك. هلاقي ان السي عندي المساحة بتاعته قلت. تمام، وبقى عندي موجود 150 جيجا unallocated، يعني مش معمول بيهم بارتيشن ولا معمول اي حاجة. وهو ده المطلوب. انا مش عايز اعمل بيهم بارتيشن على الويندوز، لان انا هحتاج اعمل لهم بارتيشن في الاوبونتو. هخلي الاوبونتو هو بينستول، هو بيعمل الانستوليشن بتاعه، يستخدم الفري سبيس دي ويعمل منها بارتيشن خاص بالاوبونتو ويستخدمها از روت سبيس، يبدا يسيت اب كل حاجه عليها. تمام كده. وممكن حتى اعمل منها سواب اريا، هتحكم فيها براحتي يعني. يبقى دي كده اول ستيب احنا محتاجينها. طيب، دلوقتي بعد ما جهزنا الفري سبيس اللي هنستول عليها الاوبونتو، محتاجين ننزل نسخة الاوبونتو اللي احنا هنستخدمها. ونبدأ نحرق نسخة الاوبونتو دي على فلاشة باستخدام برنامج اسمه روفوس. تمام، عشان نستخدم بعد كده الفلاشة دي وننستول الاوبونتو على الديفايس بتاعنا او البي سي بتاعنا جنب الويندوز. هنفتح من البراوزر هنا. اول حاجة ننزل الروفوس بتاعنا. هنيجي في جوجل هنكتب روفوس. تمام، هنختار اول اختيار هيطلع عندنا، هيفتح معايا الويب سايت ده. هلاقي هنا في
الريليزز هختار اخر ريليز عندي، هدوس عليها هيعمل داونلود. طبعا انا اوريدي لو جيت بصيت عندي هنا في الداونلودز هلاقي كنت اوريدي منزله روفوس اهو. يبقى ده كده البرنامج اللي هحرق بيه. وعشان انزل نسخة الاوبونتو بتاعتي هكتب له هنا في السيرش اوبونتو 24.04. دي النسخة اللي انا هنزلها عشان انستول روستو جازي عليها، دي الكومباتبل مع روستو جازي. فهاجي هنا هفتح التاب التانية اللي هي داونلود اوبونتو ديسكتوب، هلاقي هو بيقول لي اوبونتو 24.04.3 تمام LTS اللي هو لونج تايم سبورت. طبعا انا الديفايس بتاعي هو AMD، فهو بيقول لي لو انت انتل اور AMD 64 بت اركتكتشر تمام اعمل داونلود من هنا. هضغط من هنا على كلمة داونلود، دي هيبدأ تنزل عندي النسخة بتاعة الاوبونتو. طبعا في لو انا الديفايس بتاعي مختلف مثلا ارم او كده بيبقى فيه عندي alternative downloads versions تانية تمام. ممكن لو دخلت عليها يقول لك هنا كل الفيرجنز اللي ممكن تنزلها من الاوبونتو سواء 22 او 24، وممكن بالتورنت في كذا حاجة يعني. لكن احنا كل اللي محتاجينه ان احنا ننزل اهو. اول ما ضغطت هلاقي ابتدت تنزل عندي، بس انا اوريدي منزلها قبل كده طبعا تمام. فهوقف الداونلود ده واجي عندي هنا في الداونلودز هلاقي فيه اوبونتو 24.04.3. عشان احرق النسخة دي على الفلاشة بتاعتي هفتح برنامج روفوس اللي انا نزلته، اقول له يس. هختار اليو اس بي ديفايس بتاعي الفلاشة بتاعتي انا مسميها اوبونتو تمام، وهسلكت الايمج اللي انا عايز احرقها عليها اللي هي اوبونتو 24.04. بس كده كل حاجة جاهزة. هدوس على ستارت اقول له اوكي، وبعد كده اقول له اوكي، وهيبدأ يحرق الاوبونتو على الفلاشة بتاعتي. هستنى لحد ما يخلص. طيب كده الانستوليشن او البيرن بتاع الاوبونتو بتاعي على الفلاشة خلص. دلوقتي لو جيت بصيت كده هلاقي اهو الفلاشة هتتغير اسمها بقت اوبونتو 24 تمام. حتى لو شلتها وركبتها تاني هلاقيها ظهرت ان هي بوتابل ديفايس يعني. ف لما اجي اريستارت بقى البي سي بتاعي تمام زي ما احنا شايفين هي بقت بوتابل ديفايس بالشكل ده. فلما اجي ريستارت البي سي بتاعي وافتح البوت اوبشنز هلاقي الفلاشة بتاعتي بقت موجودة، فاقدر اختارها وابدأ انستول منها الاوبونتو بتاعي تمام. وطبعا هستخدم الفري سبيس اللي انا عملتها عشان ينزل عليها الاوبونتو. طيب دلوقتي بقى محتاج اقفل او اعمل شت داون للويندوز تمام عشان ابدا انستول الاوبونتو. طبعا الفلاشه بتاعتي لازم تبقى متوصله في الديفايس. كده الويندوز عندي بيقفل. طيب خليني بقى ابدا اشغل الجهاز تاني. طبعا عشان ادخل على البوتنج منيو تمام او ادخل على الستارت اب منيو دي في كذا طريقه بتعتمد على اختلاف ما بين كل جهاز والتاني. مثلا الجهاز ده عندي بضغط على اسك او سكيب تمام. في اجهزه تانية بحتاج ادوس على F12 F9. فمحتاج تعرف بتفتح الستارت اب منيو او البوتنج منيو منين تمام. مثلا انا هي لو كنت دوست F9 على طول كان فتح عندي البوت منيو انا، بس ما ضغطتش عليها على طول تمام. فهختار من هنا البوت منيو وادوس انتر. هلاقي من ضمن المنيو بتاعي طبعا في الويندوز مانجر وفي الهارد بتاعي، بس انا هختار الكينجستون اللي هي اليو اس بي ديفايس بتاعي وهدوس انتر. هلاقيه فتح لي المنيو ده بيقول لي انت عايز تعمل ايه، عايز تشغل تتراي الاوبونتو ولا او تعمل له انستول، ولا عايز تشغل الاوبونتو نفسه من على الفلاشة تمام. فانا هختار طبعا اول اختيار اللي هو تراي اور انستول اوبونتو.
هستنى شوية هلاقي الاوبونتو ابتدى يلود عندي بالشكل ده. طبعا هو بيبتدي يتعرف على كارت الشاشة اللي موجود عندي على الجهاز، بيبتدي يتعرف على الهاردوير يعني بتاع البي سي بتاعي. بيبقى فيه في الاوبونتو نفسه اوريدي فيه درايفرز كتيرة لكذا ديفايس، تمام. وحتى لو مش موجود ممكن تنزل الدرايفر الخاص بالديفايس بتاعك بعد ما تعمل له انستوليشن بعد كده. هلاقي الاوبونتو فتح معايا بالشكل ده. طيب دلوقتي هو بيقول لي اختار اول حاجة اللغة اللي انت عايز تستخدمها. طبعا هختار الانجليش وادوس نيكست. الكيبورد خلينا دلوقتي برضو انجليش، ممكن بعد كده بضيف لغة تانية. الواي فاي لا مش عايز اكونكت، دوس نيكست. هو بيقول لك انت عايز تتراي الاوبونتو تشغله من على الفلاشة ولا تانستول، فهختار طبعا انستول. بيقول لك عايز الاوتوميتد انستوليشن ولا الانتراكتيف انستوليشن. الاوتوميتد انستوليشن ده بيبقى يعمل فايل كده او configuration فايل بتعرف فيه الحاجات اللي انت عايز تعمل لها انستول وتنزلها مره واحده. فانا هختار الانتراكتيف، سيب نفس الاختيار. بيقول لي انت عايز تنستول ايه، الديفولت سيلكشنز مثلا الويب براوزر شويه بيزكس تولز كده، ولا عايز ال extended selections. براحتك يعني، لو عايز تختار الاكستندد مثلا ممكن تختارها. خلينا على الديفولت سيلكشن. هنا برضو recommended ان انا اختار الثيرد بارتي سوفت وير ان هو انستول الجرافيك درايفرز والواي فاي درايفرز، تمام. بعد كده دوس نيكست. طيب دلوقتي بقى بيقول لي عايز تنستول الاوبونتو ازاي. هل نسطبه جنب الويندوز، تمام، اللي هو نفس الطريقه احنا بنتكلم فيها ان هو يبقى الاثنين اوبريتنج سيستم موجودين، ولا هتريز الديسك كله وتنستول الاوبونتو بس، ولا مانوال انستوليشن انت اللي تمانج عمليه الانستوليشن دي. طبعا احنا ممكن نختار اول اختيار، بس انا بفضل ان انا احدد كل حاجه بنفسي عشان لو عايز اكريت سواب اريا بعد كده تستخدم كاكستندد ميموري يعني للرام. فهختار المانوال انستوليشن وادوس نيكست. هاجي هنا هلاقي دي البارتيشنز بتاعتي اللي هي كانت موجوده اوريدي في الويندوز، وهلاقي في عندي الفري سبيس اللي هي الانلوكيتد سبيس تقريبا بنفس المساحه اللي انا كنت عملتها. يمكن هنا زايده شويه عشان كان مثلا في مساحه قبل كده فاضيه. فحاجه اختار الفري سبيس دي وادوس على علامه زائد من هنا، وهنا بحدد له او ابدا اعمل البارتيشنز الخاصه بالاوبونتو. اول بارتيشن عايز اعمله هو البارتيشن بتاع السواب اريا. والسواب اريا دي اللي بيستخدمها الاوبريتنج سيستم في حاله ان الميموري بتاعتك اللي هي الرام يعني اتملت على الاخر، فبيبدا يستخدم السواب اريا دي از رام ميموري يعني كاكستنشن للرام. فحاجي هنا اقول له يوز از دي هخليها سواب، وبدل السايز اللي متحدد ده هضرب طبعا هنا بالميجا بايتس. برضو ممكن اعملها بالجيجا، يعني انت ممكن تغير مثلا هنا مختار 161 جيجا، تمام، يا اما تعملها بالميجا بايت وتضرب برضو في 1024 يعني براحتك. فهنا مثلا هقول له انا عايز 5 جيجا سواب اريا، تمام، وادوس اوكي. تمام، عمل لي ال5 جيجا اللي انا عايزهم سواب اريا. وهاجي ادوس برضو على علامة زائد بالشكل ده، وهقول له بقى انا عايز الباقي ال 156 جيجا دول هم دول هعملهم الروت بتاعي، تمام، اللي هو الاي اكس تي 4 او اكستنشن 4. وعشان اختار الروت هختار العلامة دي، ده معناه ده الروت بتاعي، تمام.
وهدوس اوكي. طبعا ممكن اعمل هوم وممكن اعمل حاجات تانية، مساحات ابدا اقسمها براحتي، بس ده يعني المينيمم اللي انا محتاجه على الاقل، ان انا يبقى عندي سواب اريا تمام، ويبقى عندي الروت. هلاقي كده بقى عندي السواب اهو 5 جيجا، والروت بتاعتي 156 جيجا. طبعا لو عندي كذا ديفايس هبدأ أبدل ما بينهم من هنا تمام، لو عندي كذا هارد يعني، لكن انا عندي هارد واحد وهو ده اللي بستخدمه يعني. هو حتى عمل لي سيلكت عليهم دول الاتنين بارتيشنز اللي انا هستخدمهم اللي انا كريتهم تمام. هلاقي حتى الاكستنشن بتاعهم مختلف يعني، مش زي الويندوز مثلا ان تي اف اس، لا هنا اكستنشن 4 ودي سواب، فالاكستنشن بتاعهم مختلف. بعد كده هتدوس نيكست تمام. بيقول لي حدد اسم الديفايس بتاعك، انا مثلا هسميه كرونتون، والكمبيوتر نيم برضو هخليه كرونتون مش هغيره، هشيل كل الكلام ده، واليوزر نيم هخليه كرونتون برضو. وهعمل باسورد، مهم جدا انك تعمل باسورد عشان تستخدمه بعد كده في التيرمينال وتبقى عارف الباسورد ده حافظه. ده كده الباسورد بتاعي، وريكوير ماي باسورد تو لوجن تمام. هدوس نيكست. هنا بيقول لي اختار التايم زون، اخترت كايرو. ده كده ريفيو على كل الحاجات اللي انا اخترتها. بعد كده هدوس على انستول. كده هو هيبدأ يكوبي الفايلز الخاصة بالاوبريتنج سيستم من الفلاشة تمام المساحة او البارتيشن اللي انا كريته تمام، عشان يبدأ ينستول الاوبونتو عليه. طيب كده الاوبونتو خلص الانستوليشن بتاعه. دلوقتي بيقول لك عايز تكونتينيو تيستنج ولا تريستارت ناو. طبعا هدوس ريستارت. وناخد بالنا ان احنا اول ما نفتح السيستم لازم نفتحه على الاوبونتو اول مرة تمام، ما نفتحوش على الويندوز، عشان اوقات كتير لما بتفتحه على الويندوز وخصوصا انك لسه مسطب الاوبونتو اول مرة ممكن نسخة الاوبونتو تقع فتحتاج تسطبها تاني تمام. فمهم جدا وانت بتدوس ريستارت بعد ما الجهاز يقفل ويفتح تاني، لما يظهر لك الجراب اللي بتختار منه الاوبريتنج سيستم اللي انت عايز تشغله، لازم تختار الاوبونتو اول مره وتتاكد ان هو اشتغل وكل حاجه تمام. بعد كده تقدر تقفله وتفتح الويندوز بقى وتتعامل براحتك، مفيش اي مشاكل. دلوقتي هندوس على ريستارت ناو. دلوقتي هو بيقول لي شيل الفلاشه تمام، ودوس انتر. دلوقتي اول ما فتح عندي البي سي عمل ريستارت تمام، واول ما فتح هلاقيه بيفتح بالشكل ده. هلاقي في حاجه عندي اسمها جي ان يو جراب. الجراب ده هو اللي بيسمح لي ان انا اقدر اختار او اسلكت انهي اوبريتنج سيستم اللي عايز ادخل عليه. هلاقي اول حاجه ظاهره عندي هي الاوبونتو طبعا تمام، اللي هو ده. وظاهر عندي كمان الويندوز اللي هو الويندوز بوت مانجر، هو ده الويندوز. فلو عايز ادخل على الويندوز هختار الويندوز بوت مانجر، لو عايز ادخل على الاوبونتو هختار الاوبونتو. زي ما اتفقنا احنا اول مره او لسه عاملين الانستوليشن حالا وده اول ريستارت، فلازم نفتح الاوبونتو. هلاقي الاوبونتو ابتدى يفتح عندي بالشكل ده. كده الاوبونتو فتح عندي. طبعا محتاج ادخل الباسورد عشان انا بساين ان، او بلوجن يعني على الاوبونتو بتاعي. وهلاقي الاوبونتو عندي فتح بالشكل ده. طبعا ده الانستوليشن بتاع اوبونتو 24 نفس الفكره بنعملها لو هنسيت اب اوبونتو 22 او اوبونتو 20 او حتى later versions تمام، اوبونتو 25. كله بيعتمد على نفس الفكره في السيت اب، ممكن اختلافات بسيطه في اليوزر انترفيس يعني، لكن في النهايه تقريبا هي نفس الستبس.
دوست نيكست فينيش وكده. الاوبونتو عندي بقى جاهز على الجهاز بتاعي. تمام. دلوقتي بقى اقدر لو انا عايز افتح الويندوز ان انا اقفل من هنا، اعمل باور اوف، و لو عايز اشغل الجهاز بتاعي تاني اشغله، هيفتح معايا الجراب، افتح منه الويندوز. ده كده كان السيت اب بتاع الاوبونتو. باذن الله السيشن الجايه هنبدا نسيت اب الروس. تمام. على نسخه الاوبونتو بتاعتنا دي.